رح احكي عن هذا الجهاز من اومرون. هو جهاز تبخيري لكنه مو جهاز تبخيري عادي، عم بيحتوي على قطعة كتير مهمة لتنظيف الأنف للبيبيات، وكتير من الأمهات عم بتلاقي صعوبة جدا في هذا الموضوع، وهي عم تتسبب في شيء اسمه بوست نيزل دريب اللي هو الأوساخ والبقاط عم بنزل بالحلق، فبالتالي عم بحفز السعال عند الأطفال، والأمهات زي ما قلت عمالها بتلاقي صعوبة بهذا الموضوع. اومرون عم بيوفر خاصيتين، الخاصية الأولى جهاز تبخيري اعتيادي عشان الماسك الموجود فيه لما نحط الدواء إذا الطبيب كتب لنا إياه، والخاصية الثانية عم بتكون تنظيف الأنف من خلال نيزل اسبريتر زي ما أنتم شايفين. فهذا عم بيكون من الأشياء المهمة اللي ممكن نحصل عليها بهاي الفترة بسبب المشاكل الصحية اللي بيواجهوها أولادنا.